الخير شباب، وجمعة مباركة عليكم والله يحفظكم جميعا. اليوم عندنا هنا نسوي قفص للحمام، نصعدهم فوق لان شنو جوا بزازين. هنا اجواء مفتوحة، شوفوا هنا اجواء مفتوحة، يعني شنو البزونة، يعني هنا مفترسة مو شلون ما كان. شوفوا ها زين، وحافظين على هذين المشيشات، والله يعني كارثة ماكو هيك. هنا شنو ما يصعدن، فأنا قررت انظف السطح اول مرة واسويه المكان هنا واخليهن هدد هيك مفتوحات احسن. اول شي يظلن هنا يجيبون رواحتهن اكل وماي. طبعا لاني شوف سويته، فلشت ما خليت شي ما فلشته. خلينا نكمل الفيديو ونرجع لكم ان شاء الله. خلينا شوي بس، خلينا نصعد الغراض البلوك. البلوك شو ساعتها من جوا، هسه بعد نصعد بس 4، هنا خير من الله البلوك. خلينا ننزل جوا اصور لكم. طبعا شوفوا هذا كله راح يتفلش، هسه انا فلشته بعد هذا البلوك وهذا ماله شيل لي هذا البلوك اللي كمله. شوي تعب، الجو حار اليوم شرجية. طبعا رجعنا وياكم هسه، حاليا وقفنا الهاي الوجهية، راح عليها بعلوها واوصلها لهنا. راح اسوي قفص عملاق واخليهن للحات نلقلب الحمام مال العالم كله. طبعا هنا يجي يمنا اشكال والله، زواجل ولوح زين. اذا ظلن دايحات يظلن ياكلن بذيك الحنطة ذيك اللي هناك. شوفوا خلنا ندري الصف هاي بتكون دنيها. شوفوا هذيك هاي كلها حنطة، هاي شوفوا كلها حنطة، يعني هنا تنسى العلب. خلنا يبا نشوف الشغل. يعني هسه بعدني ما مكمل على النص بلا السقف. السقف راح اسوي سعف عم يذب عليهم برودة لان شوي هنا الجو حار. وهاي لا حد كشرك هاي الصفحة بغت وحطانا يعني اسوي اكمله ان شاء الله اليوم الا خلصه، يعني اذا ما اخلص الحمام يمكنه من جوا. شوف الترتيب، خاف واحد عندي شغل منا منا انا اشتغل له. والله هاي من ما عندك شغل وعمل وين تروح، يا مفلش يا مسوي وتخلص. طبعا هسه جاي ندق له طواله من قبل وشيه. شنو هاي ما شافك جاوي. يدي سلمان ما يدك هاي يدي سلمان. نظام درجة أولى، احنا ننطي ضمان شغل شغل عين ما يطول. احنا عنواننا ضماننا على قولتي. شباب هنا البقة من تجيك. طبعا حصلنا واحد يصورنا واخيرا. شوفوا الدقة مال التصوير خرب اني سوينا كان جا اصور. شباب كون تقدرون تعبنا وساعدونا شوي. شوفوا هسه الدنيا غروب وقوة كملته وعلي جبت منها قمت الزق منها يلا كملته سويته كبير. هسه اشيل 1000 طير هذا، طبعا خليته مفتوح ما حطيت غطا بالنص، وهذا حطيته منه. زحمة من الجيران يشوفوني. هنا عاد البيت ما يشوفني. السطح كله نظفته، كنسته، هذنية. شو رايكم بالشغل؟ هذا شغل كلاوات الشحولة، ما عندي لا خشب ولا شي. وعلي لا خشب جبت منه ولا لزق منه وسويت لي قفص. بس يجي انا كنت حاطن جوا، شعلي من فوق، شو عين قلبي، يلا يلا دخلتهن، يلا يتعلمن. ايش رايكم بطونا؟ رايكم بالشغل؟ وهاي ختامية ودنيا غروب، يعني ما استاهل التعب. شوفي دا يشلع بعد يدين، لا سبح لا شي. وعلي الحمد لله والشكر من كملناه. هاي الشغل يوم كامل، شوفوا الحمد لله والشكر. واريدكم تشتركون وتزيدون اشتراكاتكم ولايكاتكم على المود شنو نستمر وياكم. اعطونا رايكم بالشغل، كتبونا بالتعليقات، ومع السلامة.